السلام عليكم. اليوم عندنا تحدي جديد. أول شي عندنا هذا. هذا. بالشطة. هذا بالصلصة. هذا. والزلطة. هذا. وال finger. هذا. نبدي. يلا. يلا، انت اول واحد لهنا، بس خليه قدام الكاميرا. ما يبين. جيب سلامة. لا، اي ما انا تستو. خمسة. يلا. اثنين. لقمتين. أنا. دقيقة. صحة وعافية. شنو؟ يلا. انت ما يصير تاكل. يا. دولة أمال. يلا دوس. يا انت دستور. دولة. هسه. ست. الله حيو الغير مثجيلة. 6 7. وحدي. أنا. ايه، ست لقم بس. لا تجر هاتي. اللي يسأل اشنو هاي عجين بالصلصة الحادي وفوقاتها السمسم. هاي بينا. نعم. لا أنا. أشيل لك هذا منه، هذا. لا. تاكله. لا. هذا حق هذا. يعني تعتبر ترى هاي لقمتين. هذا. إيه. ترى هاي هم الحسب. دولة. تصبر. دولة. ايه، هسه سطك الموبايل. 3. أنا. لا والله يتعشى. هاي دولة. الرابعة. أنا. هسه ستك دورك. يلا دوس انت. يا دوس. يا. يلا. اثنين. اثنين. ما هاك ما هاك دخلك. هاي. أكل كثير. 5. بعدك وحدة. يلا عاد تفضل. ايه. أنا. ما تضوجين انت. لا، خذ راحتك على الأخير. وتحدي هذا. ايه. أنا. واحد. عادت. ما هاك ما هاك. هذا هو بس. ما هاك هذا. بس هي بقت لك اخير لقمه واكلت انت ترى. لا ما يصير. هذا هو والله بس. اي ما يصير ستي. يلا امسك ست والله هي اخر لقمه. إيه لا ما يصير، ما يصيرون 7 والله ما يصير. ما زال هون جزيته. هون هون. هذا. هون. خليها. هذا. هاي واحد. كيس. ايه عجل شلون تريد؟ 6. لا شيل انا على يدي. لا. تعرفي هاي كملي ما والله ما تاخذيها لا. والله العظيم والله ما تاخذ. ليش؟ قسم من معك. يا. هاي مالتي. ايدي اي ما يخاف. هاي مالي هاي. هاي القوصة مالتك، دق عليش كبغاتي. والله ما يصير. لا لا حق. كم وحدة طلعت لي؟ ستة. لا لا ما مرت له. والله ستة، والله العظيم. متأكد؟ والله العظيم. ايوه كيفك كيفك، هذا ستة ستة. رجالك. هاي زحلق. بابا. راح اصير مثلك وهاي هي. أنا. أنا. هاي وحدة. دورة. ديبا. أنا. انت؟ أنا. أنا. ادوس لك؟ أنا. ما يصير ما يصير. ليش؟ ما يصير، دوس. لا أنا. هوني هوني دوس، هوني هوني. خمسة خمسة. خمسة تسعة. هاي اثنين. هاي ثلاثة. هاي اثنين. والله هاي ثلاثة، لأنك كنت بابا. هذيك لقمتي أنا مثلك. بابا. ميسي أنا ما أغش أنا. مثلك. بعد. أبد ما أغش مثلك أنا. هاي خمسة. طبعا الصلصة ستة هي. هاي الرابعة. والله هاي الخامسة، هاي السادسة صدقنا. يعني هاي الخمسة؟ ستة هاي. هذا هو بس، هاي اللقمة هاي. ما دخلك أنا ما أغش مثلك. ليش انا غشيت؟ انت حتى اللفي ما خليتني اكملها. إيه، لا، هاي ما غش. والله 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 أنت تعرف إيش قد أكلت؟ لا. ستة عدلي. خلص. وغدت تاكلها يعني يصيرون سبعة، يعني أنت الغشاش. يعني يوم الصلصة الا تكوي كوي. والله ما تبين. بابا. أنا. أنا. انت ما صرت تشربين. هذا هو. هاي تخليها هوني. يلا بس هاي خلص. الله كبير. ثلاثة. لا يلا حيو. 13 13. أنا. هاي الثانية. إيه، أول وحدة زين، لما ثلاثة طلعت يابا. ها إيش قد هاي؟ ثلاثة. هاي الثانية. هذا Yes. No. هذا هو. تعالي. جيبي. تدي غزاق. إيه بس خلي تدي غزاق وبعدين. يلا. خمسة. واو خمسة. خمسة. هاي كم واحدة حتعمليها؟ ما أعرف. شنو هذا؟ إيه ما أعرف. يعني هاي اثنين. هاي الستة اللي بيدي اثنين، بس الباقية ما أعرف. ما على السريع. هاي اثنين. ايه. هاي ثلاثة. أربعة. أنا. أنت خمسة طلع لك. لا. لا. هاي خمسة. لا. هاي ستة. وي ستة. أوه، بوب. هاي. ها. ها. هي هاي ستة والله. أشوف ستة. هي خمسة أنت. إيه وهاي ستة حطيته فوقتها، هاي صار ستة. ما يصير هذا. وهي هاي. ماشي يلا هذا. هي عبط راح. الدور الآخر ناخذ واحدة. مشكلتك. وحد الله الغيمة ثقيلة بويا. يا جماعة الصلصة الأخبار اليوم. يا راح تصير لقمة وحدة. كل هاي لقمة وحدة. ايش عليك؟ لقمتين. لا أعمل لك لقمتين. ما معك لقمة اللي نطلبك؟ صار لقمتين. يلا. أبدا هذا ما تحدي. لا تحدي هذا. عبد الرحمن قد. لا. يا والنبي. عبودي انطيني كلينس. يا حبيبي. هاي صارت 3 والله ما يصير. أساس قالت لا لقمة واحدة أطيق أخليها كلها تبتمي. شلون تدوس؟ لا ما تصير. هلا والله هلا. 6 صارت. هذا عبودي. عد. وينه؟ وينه؟ هاي وحدي. هاي 2. ايه. هاي 3. والله. هاي 4. ان شاء الله ما تعطيك ربع معلقة. هذا حساب. بعد ما صارت 4. ما هي 4. هاي 5. 6 طلع لي أنا. 5. والله 6 والله. لا. ترى والله نفس الشيء. ما يصير تجيني يوم. حادي بابا انت ما تاكل. خذ حادي ذوق. ذوق حادي. ترى بكيفي انا اذا اريد اخلي هاي فوق فوق. لو هاي لو هاي على السريع. لا هاي. اكل. خذ. شلون تحديها صعب عندك؟ طبعا عبود ما شيء ما نقلوه البيت. يلا ديك تعرف ليش؟ ليه؟ هاي اللقمة ما هي هي ما ليه هاي وحدي مرتين لأنه ليه؟ ما تو أنا ما قلت أعمل هكذا ما قبلت. امسك. هاي. ايوه. هاي وحدي. وفي هذا. هاي 2. هاي ما تنحسب. مع معلقة السلطة 2. ايوه هاي 3. ايه بعد وحدي. ابدي. والله شاش بساعة تخلص. 3. من اطلعها وارجع. وحدي. لا تقع. هذا. ايش قال؟ 5. طبعا ما احكي لكم على التحدي غير التي بس الطعم يخبل. طعم يخبل. هاي لقمتين هي هاي، خليتيها سلطة صارت 2، والله ما خليت، خليتيها بطاطا صارت على البطاطا هم تنحسب، ما انت هم كنت تخلي. ماما لا. هاي 3 2 2 ويظل يخسر بعد التحدي ياكل هاي. لا لا، ما هذا ما بينه عقاب، هو هكذا التحدي بس ما بينه هذا عقاب. هاي باي. هاي 3. هاي 4. ايه كملي. ايه هاي 5. يلا 2. تعرف ليش؟ لأن نيتك اصلا انا خلصت. هي ما بنخلص هذا، المهم نحن نخلص التحدي. يعني إذا تحب تكمل بعد تحدي. ايه ترى عادي عادي، يعني عبود من ضمن التحدي. جبن معنا والله. الله.